احتفلت مملكة البحرين وسفارة دولة فلسطين والأمم المتحدة باليوم العالمي للتضامن مع الشعب الفلسطيني وذلك في بيت الأمم المتحدة في المملكة قضية تقليدية تتعلق بتقرير المصير والتحرر الوطني وسعيها لتحقيق الحقوق الأساسية ورحلة من الصمود عرفها الشعب الفلسطيني المناضل لتحرير بلاده دولة فلسطين من الاعتداء الإسرائيلي الغاشم على أرضها فبكل فخر واعتزاز نحتفي باليوم العالمي للتضامن مع الشعب الفلسطيني في التاسع والعشرين من نوفمبر ونقف مع دولة فلسطين بشعبها وثقافتها الغنية التي ألهمتنا جميعا بعمق قيمة هذه الفعالية بالتعاون مع مكتب الأولى والتحدي والصفار الدولة فلسطين ووزارة الخارجية في مملكة البحرين نتوجه بالشكر والتقدير لمملكة البحرين الشقيقة وعلى رأسها صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى الخليفة ولكل الشعب البحريني الشقيق ولوزارة الخارجية جلالة الملك الذي لا ينسى فلسطين أبدا ويوجه كل سنة رسالة للأمين العام للأمم المتحدة يدعوه ويحضه على المساعدة في دعم الشعب الفلسطيني لنايل حريته واستقلاله هذا اليوم كانت رسالة من صاحب الجلالة للأمين العام للأمم المتحدة فكل الشكر والتقدير والمحبة لجلالته والشعب البحريني على أمل أن نلتقي وإياكم بإذن الله عما قريب في القدس العاصمة الأبدية ليرفع شبل أو زهرة من فلسطين على كنائس القدس وعلى مساجد الأقدس عالم فلسطين خفاقا هذا التاريخ يكتسب أهمية كبيرة بالاعتراف بالشعب الفلسطيني واعتماد الجمعية العامة للأمم المتحدة قرار التقسيم الذي ينص على إنشاء فلسطين تحت دولتين ووضع مدينة القدس تحت نظام الوصاية الدولية وأنا بهذه المناسبة حقيقي بشكر وبرفع فخري إلى صاحب الجلالة الملك حمد ملك مملكة البحرين لأجل فعلا في كل خطاباته في كل كلامه في كل خروجاته برى البحرين وجوه البحرين وفي كل المؤتمرات يتكلم ويدافع عن قضية فلسطين ومش بس بالكلام لكن بالمساعدات المعنوية والمادية وشعب البحرين الكريم يحب شعب فلسطين وكلنا متكاتفين وكلنا في وحدة وحدة مع هذا الشعب الكريم في اليوم الدولي للتضامن مع الشعب الفلسطيني دعوة للتزام الشعوب بدعم الشعب الفلسطيني والمنادات بحقه في السلام العادل ورغبة أن ينعم الشعب الفلسطيني بالأمان والاستقرار في وطنه من هنا نحن نحتفي باليوم العالمي للتضامن مع الشعب الفلسطيني ولنحكي هنا قصة الوحدة والإدراك للشعب الفلسطيني ولنؤكد على حقوق الشعب الفلسطيني بأنها حقوق غير قابلة للمصادرة إيمان شرف لمركز الأخبار تلفزيون البحرين